السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. معكم سيد هاشم من قناة سيد هاشم وصفات على قد الإيد. النهاردة بإذن الله تعالى هنعمل الفول المدمس بطريقة سهلة وبسيطة، وإن شاء الله هيبقى أحلى من بتاع المطاعم وبتركات وبأسرار المطاعم. بس طبعا احنا هنعمل حاجة على إيدينا تبقى أطعم وشايفينها معمولة إزاي وبطريقة حلوة إن شاء الله. معانا طبعا فول مدمس بلدي. طبعا الفول ده بيتنقع بتاع 12 ساعة كده، كل ما يتنقع اكتر كل ما يبقى يستوي بسرعة معانا. طبعا احنا مش هنحط عليه بيكنج باودر ولا اي حاجة خالص عشان احنا نقعته اكتر من 12 ساعة. ومعانا معلقتين عدس اصفر، ومعانا برضو معلقتين فول مدشوش، ده هو السر بتاع المية التقيلة بتاعته اللي بتاع المطاعم. ومعانا طبعا احنا هنزود معانا بصلاية صغيرة وطماطم مية صغيرة. طبعا في المطاعم ما بيحطوش الحاجات دي عشان ممكن يبوظ منهم على طول، انما احنا في البيت بنعمل حاجات على على ايدينا ونظيفه وحاجه طعمه. وطبعا معانا عصره ليمونه كده عشان ما يسودش معانا، ومعانا نص معلقه بابريكا. يبقى المكونات مره تانية: معانا فول بلدي منقوع اكتر من 12 ساعه، ومعانا معلقتين عدس اصفر، ومعانا معلقتين فول مدشوش، وبصلايه وطماطمايه وعصره ليمون ونص معلقه بابريكا. طبعا احنا نعمله في الحله او في الدماسه مفيش مشكله خالص. معانا دماسه اهي. اول حاجه هنعملها هنحط الفول المدشوش والعدس ونقلب. طبعا ده بيخلي الفول المدشوش معانا ده والعدس بيخليه اصفر، والفول المدشوش بيخلي الميه بتاعته تقيله زي بتاع المحلات بالظبط. بعد كده هنحط الحاجات بتاعتنا دي في دماسه او في حله. بسم الله. هو يكتب معانا بسرعه جدا، مش هياخد وقت لانه طبعا احنا ناقعينه، مش هنحط بيكنج باودر ولا اي حاجه. عايزينه يطيب معاكم بسرعه اكتر كمان حطوا بيكنج باودر معلقه واحده بس، هيطيب بسرعه جدا، هيبقى عامل ان شاء الله زي الزبده. هوريكم بعد ما يستوي معانا. بعد كده هننزل بالميه بتاعتنا، لازم تكون سخنه جدا مغليه. بسم الله. والميه طبعا لازم تغطي الفول بتاعنا، ما ينفعش تبقى على قد بالظبط عشان الفول ما يكرمش ويبوظ وينشف معانا. لازم تبقى مغطيه الفول بتاعنا، الميه بتغلي. بعد كده نحط الطماطمايه والبصلايه ونص معلقه البابريكا وعصره الليمون عشان ما يسودش زي ما احنا قلنا، وبس كده. طبعا بقى نيجي على نار، هنرفعه على النار كده. حطيناه على النار، طبعا النار عاليه زي ما احنا شايفين. هنغطيه بقى كده وهي النار عاليه، واول ما النار او اول ما يغلي معانا، طبعا هي هيغلي على طول عشان الميه كانت اصلا سخنه. اول ما يغلي معانا نوطيه على نحطه على عين صغيره، نوطيه على الاخر يستوي براحته. طبعا لو نبص عليه كل شويه كل فتره، ولو لقيناه عايز ميه لازم نحط ميه مغليه، ما ينفعش نحط ميه بارده. كده هو الفول غلى معانا اهو. طبعا هنطفي العين الكبيره دي ونقول على عين صغيره، هنوطي عليها خالص زي الشمعة كده بالظبط عشان يستوي براحته، وان شاء الله مش هياخد وقت. بصوا حضراتكم واطيه جدا اهو، يعني انتوا لو شفتوها تحسوا ان هي مش شغاله، بس هي واطيه جدا ويستوي براحته خالص. هنسيبه بقى كده، وزي ما قلت لحضراتكم هنبص عليه كل شويه، ولو عايز ميه هنديله، بس لازم يكون ميه مغليه برضه. رجعنا لحضراتكم تاني بعد ما الفول استوى. هو ما شاء الله زي الزبده اهو بالظبط، زي الزبده ما شاء الله، ما شاء الله زبده، وطعمه جميل، والميه زي ما احنا شايفين تقيله خالص اهي زي بتاع المحلات واحسن كمان، الحمد لله رب العالمين. وادي الفول تاني بعد ما عملناه، فول بالبيض وفول بالطحينه بالزيت والليمون والطحينه، وفول بالطماطم والفلفل. ما شاء الله طعمه جميل جدا جدا والله، احلى من اللي بيتجمع من مره بكتير. جربوه واعملوا زي ما انا عملته بالظبط، هيطلع معاكم فول ولا احلى من كده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل جديد اللي احنا بنعمله. وما تنسوش تعلقوا، واي حد عايز اي حاجة اكتبوا لي في التعليقات ونعملها له. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.